سؤال. الحمد لله راكم كاع بخير، جمعة مقبولة. اليوم نديركم لايف خفيف على جال القضية تاع أمير ديزاد والقرار تاع المجلس تاع أوروبا بالنسبة واش راه صاري في بلادنا. على بالكم بلي أنايا كي نسمع بلي أي جزائري راهم يحقروه في الخارج، على بالكم أنايا ما نشوفش المشكل شخصي ولا ماشي شخصي. كي نشوف بلي فرنسا، على بالكم بلي فرنسا عندها الغاز باطل، بترول باطل، لأنه المافيا تاع 40 سراق بدت لهم 50% من البترول تاع الجزائر و65% من الغاز الطبيعي من ولاية أدران حتى 2043. وهذه المعلومة من 2014 وراني نهضر عليها. قلت لكم باللي كان اتفاقيات بين فرنسا والمافيا تاع 40 سراق سنيوها نهار 5 أكتوبر 2016. واش تقول هذه الاتفاقيات؟ تقول باللي لو كان الجزائر راهي باغيه باللي فرنسا تبدلهم بواحد مواطن جزائري باه يرجع البلاد، فرنسا تبدلهم. لو كان فرنسا راهي باغيه باللي الجزائر تبدلهم بواحد اللي راه خازن في الجزائر، تبدلوا فادي هذاك اللي راه خازن في الجزائر. لو كان الجزائر راهي باغيه تعرف لي كون بونكير ولا الملف تاع مش عارف اي حاجه تاع جزائري اللي راه ساكن في فرنسا تبدل لهم كل شيء. يعني بالنسبه للقضيه تاع خونا امير ديزاد، على بالكم باللي فرنسا تقدر يعني تدخلوا في الطياره ويجي البلاد عادي، باسكو كان هذو اتفاقيات تاع 5 اكتوبر 2016. والجزائر على هذا الشيء تبدل البترول غاز باطل لفرنسا. يعني كي تقول لها فرنسا دير اوكي، ما كاش مشكل، راهم متفاهمين 100%. انا كنت نهضر لكم كيما هاك، قلت لي بلي كاس مهبول بهلول مش عارف كي سعيد علي كسر يدي فيه ووذنيه والليترو تاع الدم. شفتوا واش دارت العداله تاع فرنسا؟ ما دارت له والو. كانت عندي شهاده طبيه تاع 35 يوم باللي ما نخدمش. 35 يوم. واش داروا له؟ داروا له مخالفات تاع 127 اورو، يعني بالدرهم تاعنا 2 ملايين ونص. يعني هنا تشوفوا باللي فرنسا ما زالت تحكم في الجزائر، وفرنسا ما زالت راه باغيه باللي المافيا تاع 40 سراق تحكم في بلادنا، تحرق في ولادنا، واي واحد يهضر في بلادها يدفوه الجزائر. ممكن قضيه تاع امير ديزاد ممكن قضيه سياسيه، صعب تفهموا مليح. لو كان قضيه شخصيه انا نقولها لكم، انا ما ندخلش روحي في الملف، ولكن لو كان نسمع باللي قضيه سياسيه افهموا باللي نوقف معاه ونوقف مع اي جزائري اللي فرنسا راهي تحقر فيه. وقلت لكم لازم نكونوا اليد في اليد ضد اي بلاد اللي تحوس تحقر في الجزائر ولا الجزائريين. هذه حاجه الاولى. الحاجه الثانيه، هذا البرلمان، هذا المجلس تاع اوروبا في الوقت العشريه السوداء على ما يهدرش. علاه استنى 9 شهور حراك بدا نروحوا يهدر؟ ما نستعرفوش بهم، ما نستعرفوا باي واحد يهدر على الجزائر. مشكل تاع الجزائر بيناتنا، مشكل في الجزائر الحل تاعو في الجزائر. ونقول لكم حاجه توتي. شوفوا هذه لا كونفوكاسيون تاع الكوميساريات تاع فرنسا. قالوا لي بلي ما عندكش البرمي على بالكم باللي الجزائر ما بغاش تعاود البرمي من 2014. كانت عندي كونفوكاسيون لو 7 نوفمبر، دونكا ما رانيش في فرنسا، بس ان شاء الله دونكا نروح لفرنسا نشوف القضيه تاع امير ديزاد ونشوف هذه القضيه تاعي. قالوا لي باللي عندنا قرار تاع العداله على جال الصوت بلا برمي، وصح صوت بلا برمي لانه الجزائر المافيا تاع 40 سراق ما بغاش تعاود لي برمي. هذه حاجه الاولى. ثانيه، على بالكم باللي كان عندي كونفوكاسيون لو 11 لو 3 جوان في فرنسا على جال قضيه تاع تقدور، هذاك السراق تاع تقدور. على بالكم بلي وليدو شكا بيا، قال لهم كيف عندك رشيد تقول لي بلي انا سراق؟ بيان سور انت سراق، ونعاودها لك بلي انت سراق، وفرنسا هي راهي تحمي فيك. يبقى عندي المحكمه لو 11 ديسمبر 11 ديسمبر. وعلى بالكم دابور روح البلاد
ومن بعد نروح للمحكمه تاع فرنسا. وعلى بالي باللي هذه مافيا تاع 40 سراق هي راهي تحمي في هذا التقدر، وفرنسا ثاني راهي تحمي فيه. يعني يا شعب الجزائري لازم تفيقوا. ما كان حتى واحد يبغي الجزائر، ما كان حتى واحد يبغي الشعب الجزائري الا الشعب الجزائري والشهداء ربي يرحمهم. لازم حنايا نبقاو سلميين، نبقاو ديمقراطيين، نبقاو قانونيين، ونبقاو حضاريين. والمشكل تاع الجزائر الحل تاعو في الجزائر. انايا جامي نروح نبكي في فرنسا ولا نبكي في سويسرا ولا نبكي في لونو ولا في المجلس تاع اوروبا. انا ما نبكيش، انايا نقابلهم هذه المافيا تاع 40 سنه، نقابلها في الجزائر. فهمتوني؟ انا ما نهربش، انا ما نهضرش بلندن ولا واشنطن ولا باريس ولا مش عارف، نهضر في دواري في بلادي. الحبس راني قابله والموت راني قابلها. ما هو الميساج تاعي تاع اليوم الجمعه؟ الميساج تاعي ما نخلو حتى واحد يدخل روحه في الموضوع تاع الجزائر. عندنا مشكل مع المافيا الجزائريه، الحل بين المافيا والشعب الجزائري، وما نخافوا من حتى واحد وما نحوسوا حتى واحد. وهذه اوروبا على تدخل روحها في الجزائر، عندها الغاز باطل، عندها البترول باطل، على تدخل روحها في الجزائر. وهذه الحكومه الجزائريه ولو كان عندها شويه نليف تحبس لهم تو سويت البترول والغاز تاع الجزائر. راكم تفهموا ولا لا؟ لو كان عندكم نليف حبسوا كل شيء، حبسوا البترول، حبسوا الغاز، باش ينهضروا برك. بصح تعرفوا ولا لا؟ انتم ما تحبسوا والو، باسكو اوروبا هي راهي تدعم فيكم، اوروبا هي راهي تحمي فيكم. ولو كان امير ديزاد عنده مشكل سياسي، يعني اوروبا هي راهي تخدم مع المافيا تاع 40 سراق. فوالا هذا هو الميساج تاعي تاع اليوم. اتهلاو في روحكم، جمعه مقبوله، والله يرحم الشهداء، وتحيا الجزائر.